السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة هيبقى فيديو مهم ليك جدا لو انت حد لسه بيبدأ الكارير بتاعه او انت حد جينيور. ولو انت حد سينيور اتوقع ان انت عارف التول دي يعني واستخدمتها زمان. طيب ايه هي التول دي؟ هي تول بتساعدنا واحنا شغالين. يعني احنا دايما معظم شغلنا بيبقى ايه؟ انت عندك شوية اي بي ايز الباك اند بيديها لك، انت بتربط معاها عندك في الموبايل اب، سواء بقى هتجيت او هتبوست. طب دلوقتي انا في ريكوست، انا عملت جيت مثلا للريكوست ده، بعدين لقيت الجيسون اللي جاي لي جيسون كبير قوي، يعني حاولت افهمه كده او فيجواليز الحاجه زي دي، معرفتش. طيب احل حاجه زي دي ازاي؟ ده اللي احنا هنشوفه في فيديو النهارده. هنشوف حاجه تفيجواليز لينا الموضوع ده. لكن قبل ما نبدا، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. وبرضه ادخل خد لك لفه في الفيديوز والبلاي ليست، هتلاقيني مقسم الدنيا وهتلاقي توبكس جديده انت ما تعرفهاش اكيد موجوده عندي في القناه. لان انا خدت بالي ان معظم الناس اللي بيتفرجوا على القناه نوت سبسكرايب، فيا ريت لو انت بتشوف الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان الفيديو يوصل لناس اكتر والفيديوز بتاعتنا تفيد ناس اكتر. طيب خلونا نرجع تاني. ايه هي التول دي؟ انا زي ما قلت لك انا عندي الريكوست كبير جدا ده، حاولت افهمه انا كحد لسه بادئ، مش عارف افهمه. طيب انا شايف دلوقتي عندي ستيتس ومسج وديتا، ماشي. الداتا دي جواها شويه ديتيلز وبعدين جواها تايبس. التايبس دي وبعدين جوه كل تايب فيهم في حاجات اسمها تايب صغيره وحاجه اسمها سيرفيس. حاولت افهمها، يعني حسيت ان انا عمال بدخل في حاجات جوه ومش فاهم. احل حاجه زي دي ازاي؟ هتقوم واخد الريسبونس ده كوبي، وهتروح على تول اسمها جيسون كراك. جيسون كراك، وهنعمل بيست للكلام ده. هتلاقي هو فيجوالايز ليك الموضوع ده. هتيجي هنا كده، هتلاقيه بيقول لك انت عندك حاجه اسمها الستيتس والمسج. حلو، دي سهله. عندي الستيتس والمسج دي فعلا. وبعدين في حاجه اسمها الداتا دي فيها اتنين اوبجكت اهي. طالما القوسين بالشكل ده فيها اتنين اوبجكت. طيب الاوبجكت ده فيه اي دي ونيم اوف مانجر وفون وايميل ومش عارف ايه، شويه الديتيلز بتاعته، وجواه تايبس. التايبس دي ليست اهو، طالما القوسين عندك بالشكل دول يبقوا ليست. في اوبجكت، الاوبجكت ده فيه شويه ديتيلز وجواه، بص بقى الحاجات اللي جوه بعض، وجواه سيرفيس وتايب. التايب ده اوبجكت واحد اهو، وجواه سيرفيس ليست بس فيها ايتم واحده، وجواه ايمجز في صورت صورتين، وفي جاليريز صوره واحده، اوبجكت واحد يعني. يعني ليست، طالما القوس بالشكل ده سكوير براكت، ده معناه ان هي ليست، يعني ان ممكن تزيد او تقل. طيب وجواه الافيلابيلتي فيها ليست من الايام، كل يوم الاوبجكت الشكل بتاعه ده. وهيقعد بقى يتفرع ليك، يعني بص وصل لغايه ايه. طبعا يعني يعني الباك اند المفروض كان يتفادى ان الاوبجكت يبقى كبير بالشكل ده، بس بافتراض ان انت اشتغلت على حاجه واضطررت ان انت تقابل حاجه زي كده. وعندنا الريتنجز بتاعت الايتم دي، في ستة ريتنج. هنعمل باك، خد واحده منهم بس وادخل جواها. كل واحده فيهم ليها يوزر. اليوزر عمل بروسيس معينه. طبعا يعني البروجكت ده مش بروجكت لايف يعني، بس هو معمول فيه غلط كبير قوي، ان هو بعت الباسورد بتاع اليوزر هاش دي هنا، وبعت حتى الاف سي ام توكن بتاع الديفايس. بس ما علينا، بافتراض ان انتوا شغالين صح يعني. فانت قدرت تجيب الريكوست زي ما نقول كده من ساس والراس، زي ما ما بنقول عندنا كده بالعاميه المصريه. فقدرت تشوف الدنيا اوضح متقسمه، بدل ما تقعد تدخل جوه وانت مش فاهم. لا ده انت ممكن تمسك واحده بس اهو. انا عندي داتا، في عندي اتنين اوبجكت، الاوبجكت فيه شويه ديتيلز عاديه وفي التايبس. التايبس دي جواها شويه ديتيلز وجواها بقى حاجات، يعني ايه شايلد تانيين. هتدخل جوه كل واحده فيهم وتفضل ماشي، يعني احنا فضلنا ماشيين هنا وهنا يعني فضلنا ماشيين هنا لغايه ما دخلنا جوه الاوبجكت خالص وعرفنا الدنيا ماشيه ازاي. يعني عرفنا ان احنا عندنا يوزر، الداتا بتاعت اليوزر. هو الاي بي اي اسمه ايه؟ جيت بروفايدر. حلو جدا. عرفت ان انا عندي الداتا بتاعت اليوزر ده وليه تايبس، كل تايب فيهم
في شويه ديتيلز وجواه بقى حاجات ليه، جواه تايب تاني وجواه سيرفيس وجواه ايمج وجواه جاليريز وجواه افيلابيلتيز وجواه ريتنج. الريتنج دي جواها الديتيلز بتاعت الريتنج وجواها اليوزر نفسه اللي عمل ريتنج. فكده انا قدرت افهم الريكوست. انا طولت معاك في الفيديو عشان انت لو حد بادئ تعرف انا بفكر ازاي او بشوف الريسبونس ازاي. انت طبعا مع الوقت مش هتحتاج التول دي، خلاص انت فاهم الدنيا، انت هتدخل كده تقرا تبص بس هتفهم الدنيا ماشيه ازاي، واكيد هتبقى فاهم البيزنس بتاع البروجكت بتاعك فهيسهل عليك اكتر. خلينا ناخد يعني ايه حاجه تانية بسيطه عشان يعني اقول لك ان الدنيا مش صعبه خالص. اهو ده مثلا ريكوست بيجيب التايبس كلها. لو خدنا دي وخدنا عملنا لها فيجوالايز كده هتلاقيه بيقول لك الموضوع بسيط خالص. ده هيبقى شكل الاوبجكت عندك او شكل الريسبونس عندك availabilities، وعندك الداتا دي فيها 2 اوبجكت كذا وكذا. بس أه... تحبوا نشوف حاجه كمان ولا خلاص؟ يعني خلونا ناخد مثلا برودكت ديتيلز دي مثلا، خلينا ناخدها كوبي كده وناخدها بيست. هيوريك هيقول لك انت عندك ريسبونس في ستاتس ومسج، وبعدين عندنا برضو الداتا. الداتا دي تعتبر معاهم فيها ليست، الليسته دي فيها تفاصيل المنتج، وجوه التفاصيل دي برضو جوه الداتا دي عندنا ايمجز وريتنج. الريتنج دي فيها الديتيلز والايمجز فيها الصور. بس هو ده اللي انا كنت حابب اقوله، مش هطول اكتر من كده في الفيديو. اتمنى الفيديو يكون فاد الناس. اشوفك على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.